السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناتكم قناه شيوات فدوات تدلاويه. جيت اروع واحسن فيديو او لا فلوق لي رائع بزاف، خرجه لاحسن فيرما ديال ولاد خالتي، صراحه غزاله بزاف. المهم هنا كنا باقين في الدار، اشنو وجدت ديت معايا، هو كان عارض علينا وانا وجدت هادشي الكوتي. ديت معايا كيكه بالكراميل ان شاء الله اللي عام قريب غادي تلقاوها في القناه، كذلك بريوش بالشهده، وكذلك بريوش بالكونفيتير ديال الفريز اللي كيجيو رائعين وخفافين بزاف. المهم كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يعجبكم، لانه كله نشاط كله ضحك، فوجنا ضحكنا نشطنا، وكذلك تغدينا بواحد الرفيسه اللي جات خطيره في المذاق، رائعه بزاف لطيبة الحاجة، وكانت بنينه بزاف. الله يعطيها الصحه خالتي فاطمه. مهم هنايا كيف ما كتشوفوا معايا، وكذلك يعني دوزنا واحد النهار زوين مع الاهل ومع الاصدقاء، وتلاقيت مع جارة ولد خالتي وصديقه ليا اللي عزيزه عليا بزاف، اللي عندها احسن قناه عالم رشيده، اللي غنخلي لكم الرابط ديالها في خانه الوصف، انكم تدخلوا وتشجعوها فضلا منكم وليس امر، لانها كتستحق التشجيع. محتوى رائع، محتوى زوين بزاف. غادي نخلي لكم الرابط ديالها ان شاء الله في خانه الوصف. المهم هاد الفيرما هادي راني كنت فايته مصورها معكم العام اللي فات، صورتها بواحد الفيديو اللي زوين بزاف، حتى هو غنخلي لكم الرابط ديالو في خانه الوصف، دخلوا وتشوفوها. هنايا يعني غادي نصور معكم شويه بالتسريع، ولكن يعني الوقت ديال الشطيح فاش كنا كنشطحوا، الوقت ديال الغداء، الوقت هذا غادي يكون غيب شويه، غنخليكم تستمتعوا بهذوك الاجواء الرائعه اللي دوزنا. وهنايا والله هاد الفيرما هادي الا كتحليك النفس ديالك، هذا اليزير اكليل الجبل، هاد الليمون هذا اللي حلو وطبيعي بلا دواء بلا والو. هنايا زادوا هاد المكان هذا هنايا فين كنغسلوا اليدين، هكا زادوهم هنايا. هادي انا. المهم هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا ديروا هادوك البلاكار من التحت فين كيديروا مواد التنظيف، لانهم ماشي ساكنين فيها، فقط كيجيو كيدوزوا يعني. وقيت هنايا زوين في الربيع، في هاد الاجواء ديال الصيف كيكون الحراره عندنا، وهنا كيكون بارد الجو. هنايا زادوا هاد الطواليطات هادو كيف ما كتشوفوا معايا، داروا جوج روميين وحده بلديه. هانتوما يعني طواليطات كيحتاجوهم بحال هكا حاشاكم. مهم زوينين بزاف ورائعين، داروا داكشي عصري. زادوا واحد البيت هو فين ان شاء الله غادي تشوفوا كيفاش وجدنا الغداء فيه. يعني زوين بزاف. وهنايا شوفوا معايا هذا المنظر هذا الرائع. هنايا انا غادي نصور معكم لقطات غير باش تشوفوا الفيرما كيفاش صبحات، يعني اي حاجه بغيتوها غارسينها، كل شيء طبيعي بلا دواء بلا والو، ما شاء الله اللهم بارك، الله يزيدهم يا ربي، لانهم كيديروا الخير وما كيلقاو غير الخير. ناس من اطيب خلق الله داروا لنا هاد الخرجه هادي وهاد العراضه، كبروا بينا، الله يكبر بيهم والله يزيدهم ان شاء الله يا ربي خير في خير. هانتوما هنايا غادي نهبط معكم حتى الواد ديال ام ربيع، يعني عندهم هذيك الفيرما هابطه حتى الواد، راه كنت فايته في الفيديو السابق شرحت لكم. هانتوما شوفوا معايا على منظر رائع غزال بزاف، واحد المنظر لي زوين، يعني كترتاح في هاد الفيرما فاش كتشوف الطبيعه وكتشوف هاد الاجواء هادو، كتلاقى مع الاحباب ومع الاهل، يعني كترتاح بزاف وكتبدل الجو. يعني داز علينا بالمرض والحمد لله داز احسن نهار، احسن خرجه اللي ما عمر يتنسى هاد النهار هذا، كله نشاط كله ضحك. ان شاء الله غادي يعجبكم هاد الفيديو، يعني راه باقي طويل. حاولت انني ما نطولوش بزاف، بغيتكم يعني تفوجوا معايا تخرجوا معايا بحال انكم معايا في هاد الخرجه هذه، وتحسوا بهاد الطبيعه هذه. والله يرزقنا ان شاء الله يا ربي، الله يغيثنا بالشتاء لاننا محتاجين ليها، الله يغيثنا ان شاء الله يا ربي. هانتوما شوفوا معايا على منظر رائع بزاف، شوفوا معايا هنايا الواد، يعني واحد المنظر لي زوين بزاف وكترتاح نفسيا كترتاح. المهم شكرا لهم بزاف على هاد العراضه هادي، والله يطول في عمرهم والله يطول في عمر الحاجه فاطمه خالتي فاطمه، الله يطول في عمرها، هي اللي طيبات وتمحنات يعني في الطياب. وجا واحد الغدا اللي رائع بزاف، واحد البنه يا سلام، ومع الجو ديال الطبيعه راه ما نعاودش لكم. هانتوما شوفوا معايا، يعني راه الفيرما كبيره بزاف ما شاء الله اللهم بارك، ما يمكنش لي انني نصورها يعني كامله، راكم عارفين غنعيا.
ما يمكنش لي انني نصور كل شيء، فصورت لكم غير شويه هكايا غير من القدام، لانني ما نقدرش نهبط حتى لتحت بزاف. يعني حاولت نصور شويه وهبطت شويه جيت الواد، ولكن ما قدرتش انني نهبط حتى لتحت كيف ما كتشوفوا معايا هانتوما. يعني داكشي رائع رائع بزاف. وهاد الليمون هذه واحد الحلاوه فيه، راه طبيعي بزاف، ما فيه لا دواء لا والو، واحد الحلاوه ما شاء الله، غزال زوين بزاف. هانتوما شو تبارك الله كيفاش عامرين الشجر، اللهم بارك يا ربي والله يزيدهم خير في خير ان شاء الله. هانتوما هنا البنات هذوك التيوات اللي دايرين راه ديال السقي، يعني كيسقيو من البير، لانهم دايرين واحد البير كيسقيو منه. هانتوما شوفوا معايا كيفاش داير. صافي هنايا بدات خالتي فاطمه كتوجد القصاري ديال الرفيسه. هنا راه سقاتهم كيف ما كتشوفوا معايا، واحد الرفيسه اللي بنينه بالدجاج البلدي، رائعه رائعه، جات بنينه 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 بزاف. الله يعطيها الصحه يا ربي والله يطول في عمرها، يعني تمحنات مسكينه، الله يجازيها بالخير. هانتوما شوفوا معايا، والله يجازي بالخير السيده اللي دايره لنا العراضه، يعني مرت ولد خالتي الله يعطيها الصحه حتى هي، والله يسهل على ولاد خالتي كاملين. المهم هنايا دينا الرفيسه الكليسه، يعني حطيناها، وراكم عارفين داك الجو ديال الشجر، جلسنا تحت شجره الليمون فرشنا وحطينا الطويبلات. هانتوما كما كتشوفوا معايا درنا جوج ديال القصاري والثالثه للدراري الصغار، يعني جوج الناس وثلاثه للدراري الصغار كيف ما كتشوفوا معايا. جات واحد الرفيسه رائعه رائعه، يعني راهي عرفتي بداك التريد، ويعني جات معلكه وجات بنينه بزاف. هانتوما يعني داك الليمون كيفاش هابط علينا الشجيرات ديالو، واحد المنظر رائع رائع رائع. وتكالت تبارك الله ما بقات حتى شي حاجه، والخير شاط. يعني جاو الرجاله في العشيه تعشاو، وعاوتاني خلينا لهم حقهم، يعني دارت واحد الكميه اللي كثيره بزاف. الله يعطيها صحيح حتى يا ربي يعذبنا. المهم نخليكم مع الشطيح ونرجعوا.
بنات نتمنى انكم فوجتوا معايا في الشطيح وعجبكم داك الشطيح وضحكتوا معنا. هنايا البنات وجدنا في داك البيت نيت وجدنا فيه الكوتي باش غنخرجوه للطبيعه. صافي هنايا خرجنا الكوتي يعني للطبيعه فين تغدينا، البلاصه فين تغدينا تحت الليمون، خرجنا الكوتي حطيناه. مهم كيف ما كتشوفوا معايا حتى الناس اللي كانت عارضه عليهم، يعني عرض عليهم ولد خالتي، حتى هما جابوا تبارك الله الخير، جابوا الكيكات، جابوا جوج كيكات سعيده الله يعطيها الصحه، جابوا الشنايك، جابوا البسيبان، جابوا كل شيء. وكذلك عالم رشيده اللي جابت واحد الكيكه ديال الشوكولات اللي بنينه بزاف الله يعطيها الصحه. هنايا البنات هذا اتاي اللي عمراتو الحاجه اللي جاب بنين بزاف بداك الماء ديال البير، وعمراتو يعني بتيميجة وفليو وبالنعناع وبمرد الدوش بالتلقيمه، والتلقيمه اللي طبيعيه ما فيها لا دواء لا والو، راه ما نعاودش لكم وما شهيتكم فيه. جا واحد اتاي اللي خطير في المذاق، تقولي يعني ما عمرني شربت بحال داك اتاي صراحه، جا بنين بزاف. وهنايا البنات هذه هي كيكه اللي حضرت لي ان شاء الله عما قريب غنخليها لكم في القناه اللي كتجي خطيره في المذاق. كذلك هاد البريوش وهاد الشهده اللي كيجيو زوينين بزاف وخفافين خفافين يعني مثل القطن. ان شاء الله غادي نخلي لكم الوصفات يعني عما قريب في القناه. وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو وتشجعوني باللايكات وبالتعليقات ديالكم الرائعه باش نزيد معكم ان شاء الله لقدام، وتبارطاجيو الفيديو مع الاهل ديالكم والاصدقاء ديالكم في مواقع التواصل الاجتماعي لانه كيستحق انه يتبارطاجا. وشكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم اللي دائما كتفرحوني بها، شكرا لكم بزاف. كنتمنى انكم تكونوا استمتعتوا بهاد الاجواء معنا، وانكم تحسوا براسكم انكم خرجتوا، وحتى نتوما النفسيه ديالكم ترتاح كيف ما ارتحت لينا حنا النفسيه ديالنا بهاد الخريجه هادي. وتبارك الله عليهم والله يحفظهم على هاد العراضه هادي اللي داروا لينا. صافي هنا البنات يعني من بعد ما درنا الكوتي بدينا كنلعبوا الكره. هنا راه كنت كنلعب معاهم الكره، ولكن قلت حتى نصور لكم هاد اللقطات هادو. المهم لعبنا هنايا الكره كيف ما كتشوفوا معايا وضحكنا. عداك رشيد عداك راني كنت كنلعب معاهم علي وقلت حتى ايمان علي نصور علي. لكم. صافي هنا البنات من بعد ما لعبنا شطحنا كلينا نضنا كنجمعوا، لان ضروري خاصنا حتى نجمعوا الدنيا عاد نمشيو. جفينا يعني تعاوننا كاملين وجفينا البيت، غسلنا الماعن كلهم، ردينا يعني كلشي الحاجه لبلاصتها كيف ما كتشوفوا معايا. خاصنا كلشي نخليوه نقي عاد نمشيو للدار. صافي هنايا وصلنا لاخر ديال الفيديو، جمعنا المخاد جمعنا كلشي. هنا وصلنا لاخر ديال الفيديو. كنتمنى ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو واستمتعتوا معايا، وشكرا لكم بزاف. الى اللقاء، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.